مدام نعيمه، يعني نشوفوا قمة الاناقة والجمال، الله الله، mais وين سر هذا الجمال؟ شكون اللي يعتني بالسيده نعيمه وبلباسها وباناقتها؟ شكون؟ والله نقول لك بكل صراحه، لباس انا عندي le goût، اللباس تاعي انا نخيرو. bon، نسقسي les couleurs، يعني نقول لهم واش la couleur، انا على بالي الشكل تاعي واش يوالمو، les couleurs يعني اللي يوالموه، و يعني la coiffure وكامل. السيد سعدي هو اللي يمشط لي. تحية كبيرة للسيد سعدي.